متشكرين يا رجال، تعيشوا. كلامك اوامر يا ست البنات. ربنا يبارك لي فيك يا بوي ويديك العمر والصحة. يبارك لي فيك. يبارك لي فيكو. شفتي الورقة دي يما؟ وريني يا بت. نادرة الوجود، هذا أول خطاب أرسله إليك بعد انقطاع، ولم تغيب عني ولو لحظة واحدة. عادت الحياة إلى روح الميتة حين رأيتك آخر مرة. الحب فعلا لا يموت، ما زال قلبي يهفو كلما أغمضت عيني، لأني أرى ملامحك الجميلة، ابتسامتك البريئة. أكتب الآن بحرية وأنا أعلم أنك حرة ولست في ذمة رجل آخر. أنت بهجة الروح يا نادرة الوجود. فيها إيه الورقة دي يما؟ فيها روح يا سنيور. العمر قصير يا بحر، ولو ما كانش لك دور في خدمة دينك يبقى إيه لازمة وجودك؟ وده تهديد ولا نصيحة يا شيخ زهار؟ ده حب يا علي. لو حب يبقى مقبولة منك يا شيخ زهار. أما الحب هو اللي بيخلي الكل معنى معنى. الحب هو كل حاجة يا شيخ زهار، كل حاجة. الحب هو اللي بيخلي البلد فيها أخلاق وعلم وفن، وساعتها الدين يزهزه في القلب. لا يا علي، ده كلام مستغرب، كلام الاحتلال اللي الإنجليز شربوه لنا عشان ننسى ديننا. الدين قبل كل شيء، قبل العلام وقبل الحب. الحب من الدين يا شيخ زهار، الحب من الدين. والحب مش كلام انجليز، ده احنا اللي بدعناه. الله، القلب القاسي والعقل الجاهل هما بس اللي ينسوا. يا شيخ زهار، الدين بيخش القلب الحلو الرهيف الرقيق اللي اتحركه نغمة حلوة ويحميه علام حلو. إن أردت الإصلاح ما استطعت، عشان لما تغرق بس تبقى تقول الزهار قال لي. لا يا أخويا اطمن، ما تقلقش، أنا ابني توكله على ربنا. كلنا في البحر يا شيخ زهار. أراضي نجيني راضي، حكم عليا بالغرق برضو راضي، ما كله ملكه أنا والبحر. صدقت يا بحر، صدقت. وأنت الأرتيست الفنان، تبدو صوفيا في هيئة أرتيست يا علي. كنت وحشني يا شيخ زهار. ما تشوفش وحش يا بحر، وشوف وشك بخير. مع السلامة. السلام عليكم.